Bon، السلام عليكم. C'est vrai، اليوم كانت مقابله مع فريق السابق، mais الان راني في فريق شباب بلوزداد اللي كان شرف لي نلعب في شباب بلوزداد. هذه كرة القدم، لازم الفريق مشيت منه وخليت ذكريات مليحة معاه، مع اللاعبين، مع الاداره. الحمد لله، اليوم جيت ندافع على الالوان تاع شباب بلوزداد. C'est vrai، راح تكون مباراة شوية كي تكون تلعب مع فريقك السابق، mais الحمد لله انا عرفت كيفاش نجيري المباراة. ما كان عندي مشكل مع حتى لاعب من الرجاء. الحمد لله لعبنا بكل روح رياضية ومبروك لهم الفوز. C'est vrai، تلاقيت مع les joueurs après ملي غادرت الفريق. الحمد لله، توحشتهم، توحشوني، surtout كاين des joueurs اللي كنت proche ليهم. كانت مقابله مع اللاعبين جيده. الجمهور، c'est vrai، كان des joueurs، des supporters ما كانوش باغيين نمشي. الحمد لله، هذه كرة القدم، اليوم راك هنا، غدوه راح تمشي، يقعدوا غير الجمهور الوفي للفريق تاعك.